متخيل ان في دواء ب 24 جنيه هيعالج الكحه المصحوبه ببلغم ويقلل السعال الجاف الناتج عن ادوار البرد والانفلونزا، وكمان بيعالج التهاب الشعب الحاد والمزمن ومساعد في علاج الالتهاب الرئوي؟ ايوه، كل ده موجود في برونكوفين شراب. برونكوفين شراب بيحتوي على ماده الجويفينيزين اللي بتساهم في طرد البلغم، وماده ديكستروميثروفان اللي بتقلل الكحه الجافه مش بتوقفها نهائيا بدون التاثير على شغل ماده الجويفينيزين. كان بيحتوي على ماده الدايفينهيدرامين اللي بتقلل من حساسيه الانف، وماده الافيدرين اللي بتقلل احتقان الانف وبترخي الشعب الهوائيه المتقلصه وبتهدي الكحه. وجرعه الدواء من عمر 12 سنه معلقه صغيره بعد الاكل 3 مرات، ومن عمر 6 سنين لغايه 12 سنه نص معلقه صغيره بعد الاكل 3 مرات.